اخ تعبت وجعت. وين صار الريوق؟ لك هيو، ولك امك وين؟ قلت الجوع، الريوق وين صار؟ والله ابويا ما ادري. هذيك اجت. ها هل اجى؟ وين صرتي يا مارا؟ ما تقولي وين صرتي؟ يلا اجيت، هذا الريوق مالتك، يلا تريق. ولك عوف البيدك وتعال تريق. جايكم جايكم. خلص السكاي. يمه اركض للبيت، جبت السكاي وتعال، اركض لا تاخر. صار يمه. كل على اطرافي، اكل اكل. خلي يصير شاي وشربه هيك. اكو واحد ما يجيب السكايم. شو هي؟ حجي ما يمه، هاي يمه ابوك مات، جيب بس سكانين. صار يمه.